السلام عليكم احلى متتبعين، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتوما بخير على خير؟ جيتكم فيديو جديد، غادي نصيب معكم السفه واحد الطريقة باش كنصيبها انا. جبت هاد السفه هادي كتعجبني، واخا كتكون ديال العبار، يعني راه الثمن ديالهم جيت نشوف لقيتهم بحال بحال. السفه ديالنا كنخويوها، نديرو ليها بحال هكا، نديرو ليهم بحال هكايا، نحلوها نقلبوها ياك ما فيها شي حاجة هكا مزيانه، او هي راه كيف كيف بحال العبار بحال البكيه. صافي نصيبوها هكايا مزيان، نقلبوها ما فيها حتى حاجة. كنجيبو الزيت البنات، كنديرو ليها بحال هكايا، كنكثرو شوية الزيت، كندهنوها. درنا في البرمة ديالنا الماء كيطيب، يكون غليان. نشدوها ندهنوها مزيان بالزيت بحال هكايا. صافي كندهنوها مزيان، كنجيبو الكسكاس كنحطوها فيه. انا هنا البنات دايرة جهد نص كيلو بركة، حيت تبارك الله من بعد كتفور كتبارك كتولي كثيرة. صافي كنردها فوق البوطه حتى كتطلع فيها التفويره مزيان، وغادي نجيبها ونكمل معكم كماله ديال الطريقة. هنا البنات كنحيدو السفه ديالنا من بعد فارت مزيان، كنكبو عليها داك الماء السخون اللي هو فارت فيه بحال هكا. انا غادي نكمل بواحد شوية حيت هذاك جاني قليل، في دايرة المقراش طايبه. نكبو عليها الماء مزيان، ما تخافوش من النار فيها الزيت بحال هكا. هنا البنات حطيناها كبيناها في القصريه، نديرو ليها بحال هكا ونخليوها شوية كتشرب. نقدروا نزيدوها شوية الماء بارد نرشوها به، ما كتعجن حتى حاجة. نتوما واخا ديروا ليها الماء طايب، واخا تغسلوها بالماء طايب. انا كنزيد نرشها بواحد شوية الماء بارد بحال هكايا. هنا كنخليوها حتى كتنشف معنا. هنا البنات كنحطو السفه ديالنا من بعد فارت الفوره الثانية. هنا كنحطو عليها الماء والغاز تاع الماء. مع سخونة كنديرو شي فرشيطه ولا درت هذيك الفرشيط كتكرط ليا القصريه، حيدتها ونبقاو نديرو ليها بحال هكا بحال هكايا، نغطيوها تشرب هذاك الماء اللي درنا ليها. هنا البنات من بعد درنا ليها غرف تاع الماء، دوك الغرف ونص تاع الماء، مرة كنحركوها كنغطيوها كنحركوها. هانتوما راه نشفت ما معجنه ما حتى حاجة. شفتوا؟ دابا غادي نديروها في الكسكاس تعاود تفور. هي اللحظة فاش كنديروا ليها داك الماء كتغطيوها واحد شوية وتعاودوا تحركوها باش ما تعجنش ديك الساعة مع كتغطيوها وتشرب. صافي لا مرة طلعوا عليها حركوها جوج مرات كاع. صافي هذه هي ثلاثة المرات. حركتها فاش كنت مغطيها باش فاش رشيتها في الماء. دابا غنديروا ليها المليحه وغادي نردوها تفور. انا راه كنطيبها مزيان وما كتجي معجنه ما والو. كنردوها عاود تفور. البنات جبتها ثاني السفه ديالي من هذا، حطيتها هنايا، خويتها من الكسكاس. دابا غادي ندير ليها الزبدة، صافي طابت. غادي ندير ليها الزبدة اخر المرحلة، ندير شوية الزبدة، عشق تاع الزبدة، نديرو مليحة ونحطوها. دابا غادي نديرو ليها الزبدة ونخليوها دابا حتى نبغيو نسخنوها. هادشي هو اللي غادي ندير ليها. ثلاثة التفويرات اللي درت ليها مزيانين. دابا غادي ندير ليها الزبدة والملحه ونحطها حتى نبغي نحطها ونديرها طلع فيها السخونيه ونحطها. هنا البنات كنقدموا السفه ديالنا. كنجيبو هنا كاكاو، ها هي هذه البنات، صوبناها على هذا الشكل، شوية ديال الكركاع، شوية ديال اللوز، وهذا هو الشكل النهائي. كنتمنى تعجبكم، ما تنسونيش بال like وال j'aime والاشتراك في القناة، والى اللقاء.